السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة معانا هيونداي جيتس 2008. عملنا فيها ستاند 4 سماعات كينوت 700 اهو 4 كينوت 700 مع الكاسيت البايونير 1650. كاسيت البايونير اهو 1650. هنركبه مكان الكاسيت الأصلي هيونداي جيتس 2008. تمام. طبعا ده الريموت بتاع البايونير، وده الجي ام سيمفوني 700 واط. هنركبه بس هنوطي شوية، وده التويتر سيمفوني 700. هنركب الكاسيت هنا، والجي ام هنركبه بس هنوطي سنة الفوليوم بتاع الجي ام. وده ارسي ادريان 7 متر، انضف ارسي في السوق. ده الكاسيت القديم هنحوشه وهنركب مكانه الكاسيت ده. طبعا الكابل هيعدي من عند طابلوه لغاية ما يروح ورا، والكهرباء سلك حجازي 3 ملي اهو 4. بصوا بقى الوصلة ماشية ازاي. ارسي الكابل ملموم كده على جنب عشان ما يبقاش فيه كابلات متبهدلة، ويتثبت في الظهرية اهو. لازم يبقى الشغل مظبوط عشان الحاجة تعيش مع صاحب العربية، ومفيش حاجة تعمل قفلة. هنركب بقى الكاسيت. احنا كده ظبطنا الدنيا. هركب التويتر ده والكاسيت البايونير. تويتر سيمفوني 700 واط، ده اقوى تويتر سيمفوني موجود في السوق حاليا اهو. بعد التركيب بيركب في الشماسة قدام بالاحزمة دي زي ما انتم شايفين. الكابل بيعدي اهو من فوق يخش جوه القايم لغاية ما يوصل عند الطابلوه، ونفس الكلام برضو في الجنب الشمال اهو. يتربط بالاحزمة والكابل هيعدي في القايم ويمشي جوه الطابلوه لغاية ما يوصل عند الكاسيت اهو. نسمع كده بقى صوت الساوند بعد ما ركب.